جربتي كده تحطي صابع روج قديم عندك على النار؟ النهارده هتحطيه وهتوفري فلوسك. النهارده هقدم لك وصفات وافكار هتشوفيها معايا لاول مره. خليكي معايا بس وان شاء الله هتستفادي. بس ما تنسيش بقى تدعميني باللايك والاشتراك لو انتي اول مره تشوفيني. يلا، هحتاج منك تجيبي طبق وتجيبي كده معلقه كربوناتو بس تكون كده مليانه شويه عشان بس تكفي معانا. بعد كده تستخدمي زيت جوز الهند. هتجيبي كده ازازه من عند العطار دي بحوالي 6 جنيه، وهتحطي كده معلقه كبيره من الزيت على الكربونات وتبداي كده تقلبي بمعلقه لغايه كده ما توصلي العجينه تكون متماسكه شويه. ولو احتجت انك تزودي كربونات هتزودي شويه صغيرين كده لغايه ما توصلي للقوام اللي انا هوريهولك دلوقتي. انا حطيت بس كده معلقه صغيره عشان اوصل القوام بتاع العجينه، عشان بس لما استخدمها تبقى كده يعني ايه ثابته معايا ما تتفتفتش مني. ده القوام اللي انا عايزاه. طب احنا يا ستي هنعالج بايه الوصفه دي؟ دي تحفه جدا في علاج جلد الوزه. في ناس كتيره ويعني كده بنات كتيره بتعاني من جلد الوزه خصوصا بقى في فصل الشتاء. بصي يا ستي، انت هتجيبي الوصفه دي وتستخدميها مرتين في الاسبوع. هتمسكي كده العجينه بتاعتك على المنطقه اللي فيها جلد الوزه سواء رجليكي او ايديكي، وتبدأي يا ستي تفركي كده لمدة 10 دقايق. بصي يعني هتفتت لك كده، تحسي الجلد كده الحاجات اللي بتبقى كده عاملة زي المسامير كده بتتفتت معاكي، ومرة في مرة كده هتحسي جلد الوزة ده بيختفي خالص. بس أهم حاجة تستخدميها مرتين في الأسبوع لمدة شهرين وهتلاحظي الفرق بنفسك. نيجي بقى يا ستي للوصفة اللي بعد كده. هي حلوة جدا للستات اللي بتعاني من كلف الولادة في منطقة البطن وكمان منطقة الرقبة من فوق. بصي يا ستي، انت هتجيبي كده صبار. انا زارعه الصبار ده عندي في البلكونه، مش بستغنى عنه خالص عشان بعمل بيه ماسكات وبعمل بيه حاجات كتيره للشعر. بعد كده تفتحيها كده وتاخدي الجل الموجود كده في الصباره من جوه. بس هتجيبي كده معلقه، مش هتنفع السكينه، هتجيبي معلقه عشان تاخدي كل الحاجه كده الموجوده جوه الصباره. وللناس بس اللي ما تعرفش ايه هو كلف الولادة، دي حالة كده بتحصل لبعض السيدات بعد الولادة، ان في تصبغ بيحصل كده في منطقة البطن والمنطقة الرقبة من فوق. يعني الجلد بيبقى كده في حتة غامقة وحتة فاتحة وعامل زي الخطوط. بعد ما ضربنا كده الصبار كويس هتجيبي زيت الخروع، ده برضو بيتجاب من عند العطار. بعد كده هتحطي حوالي نص معلقة كبيرة. هحط كده حوالي نص معلقة كبيرة وافضل اضرب كده في الصبار مع الزيت لغاية ما هما الاتنين يختلطوا مع بعض كويس خالص. هنا بقى زيت الخروع مع الصبار حاجة كده عاملة زي السحر، هيوحد اللون بتاع الجلد وكمان هيشد البشرة، بحيث ان لو في مثلا ترهلات من الكلف ده، لان اوقات كتيرة الكلف ده بيعمل ترهلات كده في منطقة البطن ومنطقة الرقبة. فانت تستخدمي الوصفة دي مرتين في الاسبوع وتحطيها كده على المنطقة اللي فيها الكلف عندك لمدة نص ساعة. بعد كده تمسحيها وتاخدي الشاور بتاعك. بس اهم حاجة تستمري عليها مش اقل من شهرين، وهتشوفي كده النتيجة وهتعجبك جدا. الوصفة دي متجربة، جربيها بجد هتعجبك جدا. نيجي بعد كده الوصفة حلوة جدا لشد البشرة وترطيبها، وكمان لو في تجاعيد تحت العين الوصفة دي هتحلها لك ان شاء الله. اول حاجة محتاجاها منك، محتاجة موزة، هتجيبيها كده وتقشريها. بعد كده تحطيها في طبق وتبدأي كده تهرسيها بشوكة لغاية ما تتهرس معاكي كويس خالص. بصي انا عايزاها تبقى كده تمام. بعد كده يا ستي هتجيبي معلقة عسل نحل وتبدأي كده تخلطيها كويس خالص مع الموزة بتاعتنا. العسل هنا هيعلي بقى الوصفة بتاعتنا وهيخلي فيها نسبة ترطيب عالية جدا للبشرة بتاعتك. بعد كده هتجيبي جليسرين، بس انا مش عندي جليسرين، فهتجيبي مثلا زيت جونز، هتحطي كام نقطة كده على الوصفة دي. بعد كده تخلطيهم كويس خالص. بعد كده تستخدمي الوصفة بتاعتنا دي قبل ما تنامي. هتكوني كده غاسلة وشك، تاخدي شوية وتفرديهم كده على وشك بايديكي عشان بس البشرة عندك كده تتشرب كل المكونات اللي احنا حطيناها. تمام. بعد كده يا ستي هتجيبي اي مناديل من مناديل المطبخ، بعد كده تحطيهم على البشرة بتاعتك او تحطيهم على الماسك بتاعنا، عشان بس احنا مش عايزين الموز والعسل ينشفوا كده من الجو، عايزينه بس يفضل طري معاكي عشان البشرة بتاعتك تمتص اكبر قدر كده من المكونات اللي احنا حطيناها. وسيبيها كده على وشك حوالي نص ساعة. بعد كده تشيليهم كده بالمنديل. بصي هتديكي كده نعومة وتحسي ان كده البشرة بتاعتك مشدودة، ولو في تجاعيد تحت العين مرة في مرة كده هتختفي معاكي. الماسك ده ممكن تشتريه في التلاجة، هيقعد معاكي حوالي 10 ايام. بس اهم حاجة تغطيه بعلبة كده تكون ليها غطا محكم عشان كده العسل والموز ما ينشفش معاكي. جربتي كده تحطي صابع روج قديم عندك على النار؟ النهاردة هتحطيه وهتوفري فلوسك. بصي يا ستي، اول حاجة كده هتجيبي صابع روج قديم عندك، اكيد كلنا عندنا صابع روج كده قديم مرمي كده في الدرج
ومحدش بيسأل عنه. هتجيبيه بقى وتاخدي كل حاجة فيه. هتجيب الاول بس كبشة كده صغيرة، وبعد كده اجيب خلة اسنان واخد كل حاجة في الروج بتاعي. كده انا اخدت كل حاجة موجودة كده في صابع الروج بتاعي. بعد كده اجيب فازلين واحط كده حوالي معلقة كده صغيرة من الفازلين بتاعي على الروج. بعد كده يا ستي هرفع الكبشة الصغيرة بتاعتي دي على النار، بس تكون النار واطية خالص عشان بس اسيح الفازلين مع الروج بتاعي. هحطهم كده على نار هادية خالص وافضل اقلبهم كده بالراحة لغاية ما يدوبوا مع بعض. مفيش كده هيعدي كام ثانية تحسيهم كده دابوا وبقوا عاملين كده زي المية الوردي، على حسب بقى لون الروج اللي انت حطاه. كده دابوا كويس خالص مع بعض. بعد كده ارفعهم من على النار واجيب اي علبة صغيرة، اي علبة موجودة عندك، علبة مثلا مخمرية، علبة فازين صغيرة. دي علبة مخمرية قديمة عندي كده كانت فاضية. بعد كده احطهم واقفل العلبة واحطهم كده في التلاجة لمدة نص ساعة لمدة ساعة لغاية ما يتجمدوا كويس خالص. ده شكلها بقى لما طلعت من التلاجة. دي بقى تستخدميها في ايه؟ دي تستخدميها مثلا كده هتحطيها مثلا على شفايفك قبل ما تنامي كأنها زبدة كاكاو، بس هتديكي نسبة ترطيب عالية جدا، وكمان لون شفايفك هيبقى كده لونه حلو جدا. وممكن برضو تستخدميها على خدودك على بشرتك عادي كأنك بتحطي روجاجو بالظبط او بتحطي تنت. وممكن برضو تستخدميها على كعب رجليكي قبل ما تنامي، بعد مثلا ما تغسلي رجليكي كده وتعمليها مثلا بالصنفرة بتاعه الرجلين. هتحطي كده شوية كده على كعب رجلك، هيديها كده نعومة، وكمان هيخلي كعب الرجل عندك لونه وردي وشكله حلو خالص. لو انت عندك بقى صابع روج قديم روحي اعملي الفكرة دي واستغليه بدل ما هو كده مرمي في الدرج ومحدش بيسأل عليه. لو انت لسه مكملة الفيديو معايا لغاية دلوقتي روحي اعملي لايك وارجعي كملي معايا باقي الافكار. نيجي بقى يا قمر لاخر وصفة معانا. هتجيبي كده شريط من الصيدلية اسمه ايكربون او اقراص الفحم، وتاخدي كده قرصين منه وتطحنيهم كويس خالص. عايزاهم كده يبقوا زي البودرة. انا طحنتهم كده على كيس. بعد كده هتجيبي يا ستي حاجة اسمها الغيرة الابيض. ده حاجة كده بتتباع عند الموال بحوالي كده ب5 جنيه العلبة دي. هتجيبي كده شوية، تاخدي كده حوالي كده معلقة على اقراص الفحم اللي احنا طحناهم، وهتقلبيهم كويس خالص لغاية كده ما الفحم كده يدوب جوه الغيرة ويبقوا كده عاملين زي الماسك الاسود بالظبط. هفضل كده اقلب فيهم لغاية ما يدوب الفحم كويس خالص جوه الغيرة. وبعد كده تاخدي الماسك اللي احنا عملناه وتفرديه كده على وشك. هتفرديه على منطقة الانف بالذات عشان بس الرؤوس السوداء تحفة جدا وهيضيعها لك كده من اول مرة. هتحطيه كده وتفرديه على وشك كله. انا عاملة كمية كبيرة عشان انا هعمل وشك كله، مش هعمل بس منطقة الانف بس. انت بقى لو انت عايزة تعملي الانف بس براحتك، لكن هو ينفع للوجه كله. ما تخافيش، الغيرة مش هيحرقك ولا هي كده هينشف على وشك ولا اي حاجة. انت هتسيبيه كده لغاية ما ينشف على الوش، بعد كده تشديه هتلاقي كل الرؤوس السوداء كده الموجودة في الأنف طلعت معاكي. وكمان لو في شعر زايد في جلد ميت كده في الوجه هيطلع معاكي على طول. بجد بقى لو جربتيه من اول مرة هيجيب معاكي نتيجة ومش هتستغني عنه بعد كده. كده الفيديو بتاعنا خلص النهاردة. اتمنى تكوني استفدتي. ما تنسيش بقى تدعميني باللايك والاشتراك لو انتي اول مرة تشوفيني.